توضع الموازين وينادى على عبد عبده. من متى؟ عند وضع الموازين. منذ آدم؟ منذ آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. عبد مش اليوم ب50,000 سنة. فضلتك الصحف نشرت للناس كلها في لحظات. لا 50,000 سنة. لا أنا بكلمك في دقائق. لا ده يوم ب50,000 سنة من هذه الأيام. وذاك إيه قالوا ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. الله ده احنا ايه عشت انا 100 سنة 200 سنة. نوح عاش 1000 وكم سنة ولا في ايه ده 950 سنة دعوة فقط. ساعة من النهار يتعارفون بينهم. زي كل لما قصدي بالنسبة للموقف نفسه ده ساعة. يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة واحدة. نعم. ينادى على فلان ابن فلان ويقول الملك هذا فلان ابن فلان من كان له عنده من مظلمة فليأتي. يا الله. يأتي الغرماء بقى. واحد يقول له انت شفتني مظلوم ولم تنصرني. الثالث يقول له انت اكلت من حقي. سبحان الله. من اخذ من حقي لتردن المخيط والمخيط يوم القيامة. الإبرة والخيط. يا ربي يا رب. ولو أن شاة قرناء نطحت شاة جلحاء لاقتص الله من هذه لتلك. ولو أن جبلا بغى على جبل لدق الله باخر. وأين غفرانه ورحمته؟ غفرانه ورحمته لمن قدم خيرا. يا أخي ده فيه متمردين يا مؤمن. في كام مليار في العالم الآن يقولون أنت لست ربا وأنت لا وليس لنا رب والعياذ بالله. كم مليار؟ سلم يا رب. مليارات. صحيح. طب من ينادي عليهم الملك بأولوية السن؟ لا الله أعلم. يعني الأول فالأول. لا الله أعلم. الله أعلم. الله ينادي. ما في هذا. المهم احنا منتظرين إلى آخر واحد يحاسب. يعني والكل سيسمع على الملأ صوت وصورة وعارفين أن هذا فلان. لا إله إلا الله. طبعا. فيخرج له من تحت العرش 99 سجلا كل سجل مد البصر. كل سجل مد البصر. بصر هو شوف بصر. ووقتها آنذاك سيكون البصر غير حدة. فبصرك اليوم حديد. يعني وان كان الحديث هو ان ترى الحقائق كما هي. لكن يعني هو مد البصر. لا حتى في الدنيا يا مؤمن انت لما اقول لك شيء بسيط يا انت لما تحب الاخوه ربنا يبارك فيهم في الاستوديو الان يفرغوا هذه الساعه التي تكلمنا فيها كلاما. نعم. عايزين 50-60 صفحه. صحيح. طيب صحيح. انت لما تفرغ عمل 70 سنه. يا ربي يا ربي. حركة وذهابا وقياما ونوما وظلما وعدوانا وعبادة وتهجدا وبعدا عن الله وانحرافا ومجالس زور ومجالس خير. كل ده مكتوب. لكل واحد 99 سجلا باختلاف الأعمار. هذا عدد ثابت لجميع الناس. يقول عبدي اطلع على ماذا؟ على السجلات. ويتركه حتى يطلع؟ اطلع. يحتاج إلى أعمار. يقول يا رب أنت لست بظلام للعبيد. العبد لا اله الا الله. يتودد. يقول اقرأ كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. عشان احكم. لا تظلم نفس شيئا. ما فيش. قال فيها اطلع. يفضل يقلب الصفحات فلا ينكر منها شيئا. احصاه الله ونسوه. سبحان الله. اطلعت يا عبدي. خلاص يطلع العبد. يسأله ثلاثة أسئلة كل سؤال أعجب من أخيه. الأول عبدي هل ظلمك حفظتي؟ يا ربي يا الله. يقول لا يا رب. ينطق لا. السؤال الثاني ألك حسنات مخفية؟ يعني الملائكة مثلا نسوا حسنة لم يكتبوها. يعني استثقلوا دمك مرة أو لا. يقول لا يا رب. لا. كل حسنة عملتها مكتوبة. السؤال الأعجب هو الثالث ألك عذر تعتذر إلينا به؟ يا الله. الرسول قال هذا الصحابة ما تحملوا. يا الله. أيقبل ربنا منا الأعذار يا رسول الله؟ قال لا أحد أشد قبولا للعذر من الله. الله. لا إله إلا الله. بس السؤال. نعم. ما العذر؟ أي عذر؟ إيه؟ يقبل أعذار إيه؟ الدنيا.
ايه العذر؟ ايه العذر؟ ولا عذر. هذه مصيبه. كنا مخدوعين. لا معلش، هو انت اللي خدعت روحك. يخادعون الله وهو خادع، وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. كنت غافر قال لك ولا تكن من الغافلين. كنت ظالم قال لك اياك والظلم. حكمت بغير ما انزل الله قال لك انت والعياذ بالله يا كافر يا فاسق يا ظالم. لا عذر ابدا. ايه العذر؟ لا. انا اصلا كنت بصراحه ما كانش عندي وقت للصلاه. لا انا ما قلتلكش تصلي 24 ساعه. قلنا كل كم ساعه قف كده صلي ركعات. الدوام والعمل. لا ما كلفناك فوق الطاقه. انشغلت صلي، اجمع الصلوات على سفر واقصر في صلاه خوف. والله الصيام والله اعطيناك صحه، ما عندك صحه اطعم ابدي. الست كانت مرضعه وحامل ومال، ومرضع وحامل تخرج تعوض تطلع فديه. والله اصل الحقيقه كان ابويا ترك ساب التركه وانا خفت الغريبه. اقول لا ما فيش الكلام ده، ما حرام. الظلم من منع وارثا من ارثه منعه الله من ارثه الجنه يوم القيامه. استفزني فلان فقتلته. ما فيش من الكلام ده. انا حذرتك بالقتل وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا متعمدا. ما فيش ممكن. حالت في عين احداهن فجمعتها. ما فيش الكلام ده. ما في الكلام ده. لا الكلام ده ما اعطيناك هذا واعطيناك وسائل الحلال كلها. انت اللي مشيت في طريق الحرام. اصل الاستثمار والبنوك كله ما ينفعش الكلام. ما فيش عذر. ضروره العصر. ما فيش عصر ولا ظهر، ما فيش عصر ولا مغرب. هو خلاص العبد نفس الدنيه. ما فيش هو اللي دناها. قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها. انت اعطينا لك نفس طيبه فطره نقيه، نجستها وغبرتها وقذرتها وانحرفت بها بعيدا عن جدة الطريق. فماذا تبغي منا اليوم؟ عايز ايه؟ كفى بنفسك اليوم عليك حسيب.